السلام عليكم. اهلا بيكم في حلقه جديده مع قناتكم محا فواحه. النهارده ان شاء الله رب العالمين هنعمل الايس كاب اللي كنا اتفقنا عليه مع بعض المره اللي فاتت. النهارده انا هستخدم خيط اليزا بيركيوم، وهستخدم معاه ابره 4.5. في طريقتين ان انا اطلع الخيط من الشله. اول طريقه طبعا ان انا بشيل الليبل بتاع الشله دي خالص، وبفك الخيط عادي زي اي شله بشد منها الخيط. اما الطريقه التانية اللي انا بفضلها ان انا اسحب الخيط من قلب الشله بالمنظر ده واسلكه كده من بعضه، بتبقى دي بس اول عقده معايا. وبعد كده بسحب الخيط من الشله والشله ثابته مكانها ومحافظه على لفتها، ما بتبص مني خالص. تمام. هبدا الشغل واقول بسم الله. هشتغل سلسله. هنعمل سلسلة طولها قد إيه؟ أي مشروع عندي يبقى طبعًا ليه طول وليه عرض. النهارده الآيس كاب بتاعنا بيبقى ليه طول الآيس كاب، وعرضه اللي هو دوران الرأس ده. طيب أنا النهارده هاشتغل الآيس كاب لشاب، لراجل يعني، فهاخد دوران الرأس بتاعه وهاخد طول الآيس كاب. لو أنا طبعًا الشخص ده مش قدامي فعندي جدول بيسهل لي الحاجات دي خالص، إن شاء الله رب العالمين هنلاقيه في الآخر. أنا النهارده هاشتغل بطول الايس كاب، يعني هعمل سلسله بطول الايس كاب بتاعي مش بدوران الراس. عندي طول الايس كاب لشخص راجل بيبقى تقريبا 32. طيب انا هعمل سلسله طولها 32 سنتي. انا كده اهو عملت السلسله وطولها معايا 32 سنتي. 32 سنتي. تمام. هبدأ أشتغل عليها. هشتغل عليها إزاي؟ أنا هشتغل بغرزة النص عمود. هنشتغل على السلسلة كلها غرزة النص عمود. غرزة النص عمود كنا بنعملها إزاي؟ كنا بنسيب 2 سلسلة ارتفاع، أهي باينة معانا أهيّة في الصورة اللي تحت أوضح أهي. خدنا لفة على الإبرة، نسيب 2 سلسلة ارتفاع وبنخش في ضلع السلسلة ونسحب الخيط. يبقى معايا على الإبرة 3 حلقات، وأسحب الخيط وأطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. ألف الخيط على الإبرة وأدخل في السلسلة وأطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. تمام. دي معايا هي غرز النص عمود. هنكمل بقية السلسلة كلها غرز نص عمود ونرجع مع بعض. احنا هنا اهوت خلصناها كلها غرز نص عمود، وعايزين نكمل شغل. هنعمل ايه؟ هناخد 2 سلسلة ارتفاع ونقلب الشغل. النهارده شغلي كله بغرزة النص عمود في الحلقة الخلفية، ولكن اول غرزة عندي هشتغلها عادي خالص، هشتغلها تحت حرف الفي. وبعد كده بقية الغرز عندي هشتغلها في الحلقة الخلفية. كنا بنشتغلها ازاي في الحلقة الخلفية؟ انا معايا هنا اهوت فيديو اوضح بلون اوضح. اخدت لفة خيط على الابرة ودخلت في الضلع الخلفي بتاع حرف الفي، وطلعت منه بقى عندي على الابرة 3 حلقات. سحبت الخيط وطلعت من ال3 حلقات مرة واحدة. تاني اهو، اخش في الضلع الخلفي فقط بتاع حرف الفي. تمام. واطلع من ال3 حلقات مرة واحدة. دي غرزة النص عمود في الحلقة الخلفية اللي انا هشتغل بيها بقية السطر كله. نخلي بالنا، اول غرزة بس واخر غرزة اللي انا هشتغلهم تحت حرف الفي. بقية الغرز اللي في النص كلها هشتغلها فين؟ في الضلع الخلفي بتاع حرف الفي. تمام اهو. هنكمل بقية السطر كله ونرجع مع بعض ان شاء الله. ورجعنا عشان نعمل مع بعض اخر غرزة في السطر، ودي هعملها تحت حرف الفي عادي، غرزة عادية. يبقى اخر غرزة واول غرزة اللي انا هشتغلهم معايا ايه؟ تحت حرف الفي بحاله، واللي في النص كله في الحلقة الخلفية فقط. بعد كده هكمل شغل ازاي؟ هاخد سلسلتين ارتفاع واقلب الشغل، وابدأ اول غرزة تحت حرف الفي بحاله، وبعد كده بقية الغرز تحت الحلقة الخلفية فقط بتاع حرف الفي. تمام. هنخلص كل السطر ونرجع مع بعض. هنا اهوت خلصنا ورجعنا. هنعمل مع بعض اخر غرزة معايا، هعملها فين؟ تحت حرف الفي بحاله. وبعد كده اخد سلسلتين ارتفاع واقلب الشغل بتاعي، وهبدأ اشتغل اول غرزة تحت حرف الفي بحاله.
وبعد كده بقية السطر في الحلقة الخلفية بتاع حرف الV. تمام. واخر غرزة معايا تحت حرف الV بحاله، واخلص السطر واقوم جايه واخده 2 سلسله ارتفاع واقلب الشغل واشتغل بنفس النظام. هشتغل قد ايه؟ هشتغل بطول دوران الراس بتاع الشخص اللي انا هعمل له الايس كاب ده، اذا كان طفل او كبير او شخص كبير ايا كان، انا باخد معايا المقاسات بتاعتي. طيب انا هشتغل بدوران الراس، يبقى انا كده هقيس دوران الراس بتاع الشخص ده، واشتغل الايس كاب بتاعي ده هشتغل قطعه مستطيله بطول دوران الراس. تمام. انا اهو رجعت معاكم واشتغلت قطعه مستطيله مقاس 50 سنتي فقط مش 56. ليه بقى؟ هو دوران الراس المفروض يكون 56، لكن زي ما انتم شايفين القطعه بالسيفه بتمط شويه، فانا هشتغل 50 سنتي بس، وهاخد بقيه اللي انا عايزاه من المطه بتاع الخيط. تمام. دلوقتي بقى هنعمل ايه؟ هنبدا مع بعض نقفل الايس كاب. هاتني كده القطعه على بعضها من النص بالظبط، وهبدأ اعمل ايه؟ هبدأ اقفل عندي بالجنب ده. انا هنا هقص الخيط على بعد ايه، يعني هسيب مثلا متر، متر و10، متر و20 سنتي كده شويه من الخيط، وابدا اقوم جايه قصه الخيط بتاعي. عندي طريقتين اتنين للتقفيل. اول طريقه ان انا اقفل الايس كاب بتاعي بغرزه المنزلقه، لكن دي بتبقى مديه إيه مديه سمك شويه او تخن شويه في الشغل بتاعي. الطريقه التانيه اللي انا ان شاء الله رب العالمين هشتغل بيها النهارده، وهي ان انا اشتغل خياطه عاديه بابره التنظيف. عندي ابره التنظيف، عندي في ابر بلاستيك وفي ابر استانلس شبه دي كده. هبدا الضم الخيط في الابره، وهبدا اخيط خياطه عاديه خالص، سراجه اكني بسرج حاجه كده. هثبت الاول الغرزه اللي انا عملتها دي، هخش فيها كده واشدها، يبقى انا كده ثبت اخر غرزه انا اشتغلت فيها. تمام. ابدا احط الجنبين على بعض، وابدا ادخل بالابره من الغرزه اللي فوق واطلع من الغرزه اللي تحت. ده معايا طرف الخيط البدايه اللي انا كنت شغاله بيه السلسله خالص من الاول، هبدا اداريه معايا وانا شغاله كده بسرج. دخلت من الغرزه اللي فوق وطلعت من الغرزه اللي تحت، وابدا اشد الخيط بتاعي، وابدا اعمل ايه بقى؟ اثبت اول غرزه دي كويس قوي، وبعد كده هشتغل بقى ايه، سراجه عاديه خالص. هدخل من الغرزه اللي فوق واطلع من الغرزه اللي تحت، وابدا اشد الخيط معايا كده. لو خدتوا بالكم انا واخده معايا خيط البدايه اهوت بداريه تحت الشغل. تمام. هخليني بقى ايه ماشيه كده بثبت الغرز في بعضها زي ما انتم شايفين كده. سراجة عادية خالص، بدخل الإبرة من فوق واطلعها من تحت، وابدأ اشد الخيط معايا. هقفل كل الجنب بقى بنفس الطريقة دي. وصلنا لاخر السطر معانا بغرزة السراجة العادية خالص. هنعمل ايه بقى؟ هنبقى عايزين نقفل الايس كاب من فوق، نضمه كده على بعض. انا كده قفلت بسراجة اهو، خلاص هوقف بقى سراجة خلاص. هشتغل ايه؟ هشتغل تدكيك للخيط تحت كل غرزة. فهنعمل ايه؟ هناخد دوران بسيط خالص خالص من الجناب، وبعد كده هندكك بقى الخيط تحت كل غرزة. ادخل بالابرة من هنا كده، واخد الغرزة بحالها عندي فوق الابرة، واطلع من الجنب التاني للغرزة. تمام. اطلع من الجنب التاني للغرزة واشد الخيط بتاعي. تمام. شوفوا لما بشد بتلم على بعضها ازاي. ايوه اكني بدكك استك كده بالظبط. هخش في الغرزة التانية اللي فوقها على طول، عشان عايزاها، قلنا عايزينها ايه بدوران كده بسيط. هخش اهو واطلع من الناحية التانية للغرزة واشد برضو الخيط بالراحة وانا بشد الخيط عشان ما يتقطعش مني. هدخل في الغرزة اللي فوقها، واخد الغرزة فوق الابرة واطلع من الجهة التانية للغرزة واشد الخيط بتاعي. طول ما انا ماشية بشد الخيط بحيث ان هو ايه يلم معايا كده. كده انا خلصت الدوران خلاص. همشي بقى على ايه؟ همشي على الحرف بتاع السطر بتاعي. طبعا مش على الحرف قوي، لا همشي يعني ايه، هسيب حته صغننه كده وامشي بقى ادكك بقى الخيط بتاعي. هخش اهو من الغرزه من هنا، واخد الغرزه على الابره واطلع من الناحيه التانية للغرزه للسطر بحاله. هدخل سطر سطر، ده سطر اهو. هدخل من جهه واطلع من الجهه التانية وادكك الخيط بتاعي. تمام اهو. الغرزه اللي بعدها
هادخل من جهة واخد السطر بحاله فوق الإبرة واطلع من الجهة التانية، تمام، واشد الخيط بتاعي طول ما انا ماشية. بصوا الايس كاب بيتلم كله على بعض اهو. هادخل من السطر ده واطلع من الجهة التانية واشد الخيط بتاعي، تمام. السطر اللي بعده هادخل اهو من الجهة دي واخد السطر فوق الإبرة واطلع من الجهة التانية واشد الخيط برضو عندي. السطر اللي بعده بالراحة وانا بشد الخيط عشان ما يتقطعش مني اهو. مش ماشية على الطرف خالص، لا سايبة حتة صغننة كده عشان الخيط ما يطلعش من عندي. اكمل الجهة دي كلها بنفس الاسلوب واخليني كده اذكك واشد الخيط. وصلنا لاخر الجهة دي من الايس كاب وهنزل برضو بدوران بسيط خالص كده. الدوران ده مش عايزين تعملوه وعايزين تلفوا كل الايس كاب من الحرف عادي جدا برضو، بس انا ده بحب اعمله ليه؟ عشان يبقى مدي عندي في جنب الايس كاب كده، مش ايه، مش كلها داخله لجوه. بنزل حاجه بسيطه خالص وبرجع اطلعها تاني في الجهه التانية. نزلت بس غرزتين اتنين بس وهبدا اقلب الايس كاب بتاعي واكمل شغل عادي زي ما عملت في اول اتجاه. وهبدا برضو اهو هطلع واخش اخد السطر ده على الابره واطلع من الجهه التانية واشد الخيط بالراحه، تمام. هكمل بقيه السطر كله بنفس الطريقه. وصلت اهوت لاخر الجهه. هبدا اعمل ايه بقى؟ هبدا اثبت الخيط بتاعي. دي الجهه اللي أنا كنت بادئه فيها اهو. لو خدتوا بالكم الايس كاب من فوق كله بدا يلم على بعضه اهو. هثبت بس الخيط بقى وابدا اقفل طبعا الايه الايس كاب ده من فوق. هو لما اي نعم على بعض من فوق لكن طبعا لسه مفتوح. هبدا اقفل الايس كاب بتاعي من فوق. هقفله ازاي؟ هقفله بخياطه عاديه خالص. هخش من الجهه دي واطلع من الجهه دي اكني بخيط اي قطعه قماش عاديه خالص، تمام. اهو هدخل من هنا اهو واطلع من الجهه التانية خياطه عاديه بقى. انا اهو بقفل خياطه عاديه خالص. بدخل من اتجاه وبطلع من الاتجاه التاني وابدا اشد معايا واقفل. لو خدتوا بالكم انا بدخل كله من نفس الاتجاه وبطلع من الاتجاه التاني، تمام. دي اول تثبيته. هثبت كل السطر بنفس الطريقه. بعد كده هعمل ايه؟ هبدا بقى خياطه عشوائيه في الحته اللي فوق دي، بس مجرد ان انا ايه اثبت الخيط بتاعي واقفل كويس على الايس كاب من فوق. خياطه بقى عشوائيه خالص، داخله من هنا خارجه من هنا، اي حاجه. مش بطريقه معينه او مش بميكانيزم معينه. همشي كده على طول اخيط اي خياطه عشوائيه، تمام. زي ما احنا شايفين كده بدخل من اي اتجاه وبطلع من الاتجاه التاني. انا هنا بثبت الخيط بتاعي خلاص، عقدته وثبته. هبدا اخفي الخيط بتاعي ازاي؟ تحت الشغل بخش كده بالابره تحت الغرز بتاعتي، تحت الغرز اللي انا كنت شغلاها. بخش بالابره كده بالراحه خالص كده تحتها واقوم جايه شاده الخيط بتاعي. انا كده خلاص ثبت الخيط بتاعي. هبدا اعمل ايه؟ اقصه بقى. هنا معايا الايس كاب بتاعي اهو بعد ما خلص.
لو أي حد من المتابعين بتاعنا عمل أول مشروع ليه وكان الآيس كاب ده، يعملوه ويصوّروا ويبعتوا لي على الaccount بتاعنا على الفيسبوك، على صفحتنا على الفيسبوك، نجمّعهم بإذن الله في حلقة ونعرضهم مع بعض. أشوفكم إن شاء الله رب العالمين على خير في حلقة جديدة.